طيب question 2 بقى بيقول لي ايه؟ بيقول لي ships arriving in US ports are inspected by customs officials for contaminated cargo. فانا عاوز بقى اشوف ايه. assume for a certain port 20% of the ships arriving in the previous year contained cargo that was contaminated. فده بيديني معلومات عن البوبوليشن او البوبوليشن قبل كده. يعني بيديني proportion of contaminated ships من الشيبس that have arrived in the previous year that were contaminated. فدلوقتي بقى بيقول لي ايه؟ بيقول لي a random selection of 50 ships in the current year included 5 that had contaminated cargo. فانا عارف دلوقتي ان البروبورشن اللي جايه من السامبل دي اللي هي بيسموها بي هات 5 على 50 اللي هي 10%. حلو. وعندي باي اللي من قبل كده هسميها باي the previous year equal 20%. هو بيسأل على ايه بقى؟ Does the data suggest that the proportion of ships arriving in the port with contaminated cargo has decreased in the current year؟ فهو هنا بيقول لي برضو يعني بيسألني برضو نفس السؤال اللي هو سألهوني قبل كده، اللي هو عاوزني استعمل hypothesis testing in order to challenge الستيتس كو. فانا دلوقتي الهايبوثيسس اللي باي ديفولت بتاعتي هتبقى ايه؟ لو دي هو عاوز يقول لي ايه؟ هل هي has decreased؟ هل ال proportion of ports with contaminated cargoes has decreased in the current year؟ فهو بيسأل هل H هل P hat او هل باي ليه بقى هل باي مش P hat؟ ليه انا غلطت في الموضوع ده؟ عشان P ده هو البوبوليشن وانا only عندي السامبل، انا only عندي معلومات عن السامبل. فانا عاوز اشوف هل البوبوليشن this year البروبورشن بتاعتها اتغيرت عن اللاست يير، واتغيرت ازاي؟ ان هي تبقى less than 20%. ايه 20% ده باي previous year. حلو. فانا ما عنديش الباي current year، انا عندي البي هات current year، عندي what estimates باي current year. فالديفولت لو ده الستيتمنت اللي هتشالنج الديفولت يبقى الديفولت ايه؟ الديفولت عكسها بالظبط. الديفولت هتبقى greater than 20%. طيب ليه بقى في ايكواليتي هنا؟ عشان انا حمار، مش المفروض يكون في ايكواليتي هنا في الاتش 1. جميل. طيب دلوقتي احنا عاوزين نعمل ايه بقى؟ عاوزين نشوف بنفس الطريقه ان انا عندي البروبورشنز دي بتترسم برضو have a normal distribution زي الاكس بار بالظبط. هي الباي هات البي هات دي برضو نفس الطريقه، بتعمل نفس الطريقه بالظبط زي الاكس بار. فانا هنا عندي الاتش نوت هي الرايت هاند سايد او بالكات اوف فاليو، وبيقول لي left hand side لازم يكون هو ال probability of type 1 error يعني تكون 1%. فده لازم يكون 1%. فانا بدور على ايه؟ انا بدور على Z 1%. انا طبعا ذكي جدا واقول له طب ما Z 1% دي هي نيجاتيف Z 99 اللي احنا لسه شايفينها امبارح. فزاد 1% دي هتبقى نيجاتيف 2.326. جميل. فدلوقتي انا بحاول اعمل ايه بقى؟ انا عاوز اشوف في هات دي corresponds ل what Z calculated عشان اقارنه بالزد 1% دي، زد الفا بتاعتي. فالزد الفا بتاعتي لو الزد كالكليت لو الزد كالكليتد اصغر من زد 1 هعمل ايه؟ هريجكت، عشان هي في الريزون بتاعت باي اقل من 20%. لو هي اكبر من زد 1% ساعتها I will not reject زي بالظبط عنا في البروبلم اللي فات. فانا هعمل ايه بقى؟ انا عاوز اكتب بي هات ماينس باي اوفر السيجما بتاعت بي هات. ايه السيجما بتاعت بي هات دي؟ اللي هي
تكونوا عارفينها P hat 1 minus P hat over N الكل روت. حلو. فأنا هنا بقى هنا عندي 10% اللي هي 1.1 minus 0.2 over root 0.1 times 0.9 0.1 times 0.9 over 50 هتجمع دي 0.9 over 50 ماشي. واحسبها سريعا negative 0.1 over 0.1 times 0.9 over 50 دي هتيجي negative 2.357 أو 36 أو 36 يا حبيبي. حلو. طيب فنيجاتيف 2.360 اللي هي الزاد كالك بتاعتي طلعت إنها أقل من الزاد 1% في الريجن بتاعت الريجكشن ريجن بتاعت الإلكترون. ولذلك أنا أول reject إيه بقى H0